بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله عندنا الحصه الرابعه من السلسله ديال الفورماسيون على الماشينيزم اغريكول اللي باقي تنشوفوا فيها لو ماتيريال دو طرافاي دو سول. دونك اليوم غادي نشوفوا لا بروميير مولا هيرس روتاتيف qui est un outil de travail du sol porté, animé et tracté par un tracteur. بالنسبة l'utilisation ديالو، donc elle est principalement utilisée pour la préparation du lit de semence en brisant les mottes de manière à ce qu'elle devienne plus fine. يعني الدور ديالو هو التهيئ ديال البذر اولا مهد البذر عن طريق تكسير ديال داك الطوب ديال الحجر باش كيرجع التراب رقيقه اولا مفرته. La herse rotative est plus utilisée dans les exploitations en dispositif labour qu'en travail des sols simplifiés. Donc كيدار مع الديسبوزيتيف ديال لابور، دونك حتى هو كيكون واحد ليتينير تكنيك اللي كيكون واحد لوتي اللي كيدوز الاول الثاني الى اخره. دونك كاين واحد التراتب اللي كتكون كتحترم. بالنسبه لا كومبوزيسيون ديالو، دونك هاد لوتي اللي كومبوزي دو دون لو بليس سوفون اون اسير مونطري ou la montée sur des rotors animés par une prise de force. Donc هاد الوتي تيكونوا عنده سنينات كما كتشوفوا بحال هكا. هاد السنينات تيكونوا عندهم دي روتور اللي كيخليهم انهم يدوروا، و تيكونوا هاد الدوره هادو الى اسوري باغ لا بريز دو فورس. دونك هاد الوتي كذلك تيكون لاصق موراه واحد الغولو اغريكول، غالبا تيكون دو تيب باكر اولا كروسكيل اولا رولو بنو، يكون على شكل البنوات اللي هما امبيلي مع بعضياتهم. كي غابوي لو سول اي كونترول لا بروفوندور دو طرافاي دو 5 à 10 سنتيمتر. هذاك الرولو كيحاول انه يتصل لنا داك لو سول ديالنا، وكذلك كيحاول انه يحافظ لنا على واحد لا بروفوندور ديال طرافاي دو سول اللي تيكون بين 15 سنتيمترات. كتكون بعد خاص معاه une barre niveleuse qui permet de niveler le sol une fois que les mottes sont passées dans le rotor. Donc ملي كيكون داك لي موط كيدوزو في الروتور كيتفرتو، كيكون واحد لابار اولا واحد اللام كتكون لور بحال باش كتنيفلي لنا الوصول ديالنا، باش كتقادو لنا يعني يكون عندنا واحد لو نيفو اللي هو مقاد. La herse rotative peut être combinée à un autre matériel, par exemple un décompacteur ou là un semoir. دونك عاوتاني هاد لو غولو اولا هاد لا هيرس روتاتيف تيكونوا معاها اولا كتكون كومبيني مع دوطر ماتيريال بحال مثلا ديكومباكتور اولا السوموار. دونك باش كناسيوريو مجموعه ديال لي زوبيراسيون بان سول باساج. بالنسبه لونتروتيان ديالو كيدار عن طريق لو شونجمون ديال لي دون ايزي، يعني لا وقع لهم تاكل ديال داك السنات كيتبدلوا، الفيدونج ديال البواطي ديالو، كذلك الغريساج ديال لونسوم ديال لي زوتي ديالو، انه كيدار تشحين ديال الاجزاء ديالو اللي هي بيان سور تكون اون ناسي، دونك باش ما يوقعش فيها التاكل اولا ليزيور. بالنسبه لي زانتيغي دو لوتيليزاسيون ديال نيرس روتاتيف كيتجلاو بلو فيت انه يبيرمي دو بريزي لي موت ابري ان لابور. دونك ملي كيدار لابور كيدوز هذاك لي موت اللي اولا طوب ديال الحجر كيتفرتو. بريباري لو لي دو سومونس، يعني التحضير ديال مهد البذر، يعني واحد الطير اللي كتكون فين باش كنقدروا ديك الساعه نديرو الزراعه ديالنا يكون ان بون كونتاكت بين لا غرين و لو سول ديالنا. Il permet كذلك de bien mélanger la terre et les matières organiques، دونك المواد العضويه مع التراب ديالنا كيمكن لنا انهم كيخلطهم لينا. bien faire pousser les semis، دونك كذلك ملي كيداروا لي زوبيراسيون كامل دونك اوتوماتيكمون on va avoir واحد ان بون levé ديال لي غرين ديالنا ولا ديال لي سومونس ديالنا، يعني اون بون جيرميناسيون اي ان بون لوفي، ويكون عندنا par la suite un bon peuplement. بين لي زانكونفينيون دو لوتيليزاسيون ديال هاد لا هيرس روتاتيف سي كو لو ديبي دو شونتيي الي فيبل، لانه هاد لوبيراسيون كتاخذ لنا شويه الوقت، حيت لا فيتيس دافونسمون كتكون بين 3 و 7 كيلومتر في الساعه، حيت هاد لوتي شويه ثقيل. كذلك هادشي كيؤدي لنا لا كونسوماسيون اكسيسيف ديال الفيول او ديال الغازوال. كذلك لوتيليزاسيون كيعطينا واحد لوتيليزاسيون اللي هي ليميتي اون كا دو تيغ روشوز، يعني ملي كتكون الارض فيها الحجر دونك كنقدروا ما نستعملوش هاد لوتي حيت كيكون لو ريسك ديال لوكاس ديالو.
كذلك هاد l'outil il est particulièrement lourd bien sûr. Donc هادو بين les inconvénients ou les intérêts ديال l'utilisation ديالها اللي هما شناهم. دونك هادو دي زيماج وواحد الشيما ديال هاد لوتي ديالنا اللي كنسميوه لايرس روتاتيف، كيتسمى لو روتافاتور، كيتسمى لو روتوكولتور اولا كومونيمون كيتسميوه لا فريز. دونك هنا مجموعه ديال التسميات تقدروا تلقاوهم في لو جارغون كيعنيو لا ميم شوز. دونك هنا في هاد الشيما هادي كيبين لينا داك لو طرافاي ديالو. دونك هذاك لو روتور اللي كيعطينا لا روتاسيون ديال داك لورغان ادون. دونك موراها كيجي واحد لو غولو اللي هو كيحاول داك لا تير اللي هي وقع ليها ديكرازمون ولا داك لي مود كيحاول انه يزيد يافينيها ليها. دونك دابا غادي نشوفوا لو ديكومباكتور او لا سوسولوز. كما كتلاحظوا حتى هي اللور عندها واحد تيب واحد اخر ديال او واحد النوع ديال هذا ديال لو غولو اغريكول. بالنسبه للديكومباكتور او لا سوسولوز كتلقاو بانه لي دون ديالها تيكونوا كبارين تيكونوا قاصحين. دونك هنا تيكون واحد الدور ديالها اللي هو انه كيخدم في العمق وكيهرس لينا يعني داك لي كروت اولا داك السوميل دو لابور اولا داك لا تير اللي كتكون ديكومباكتي اللي هي قاصحه بزاف ميمكنش نخدموها بان اوتر اوتيل. دونك هنا فين كيتجلى الدور ديال هاد الديكومباكتور اولا سوسولوز كما غنشوفوا بار لا سويت. Donc, le décompacteur est un outil de travail du sol, bien sûr. Il est tracté par un tracteur et se compose de dents en acier, يعني من الحديد أو واحد الميتال اللي هو صلب. هاد les dents elles sont écartées de 60 à 80 cm et toutes reliées à un bâti en acier. Donc, c'est pour faire داك الإطار الحديدي, bien sûr. بالنسبة للutilisation ديال هذا الديكومباكتور donc il est conçu pour décompacter, aérer les sols trop compactés ainsi qu'à casser les semis de labour lorsqu'ils existent. Il passe avant l'implantation de la culture si la terre est assez en profondeur. donc قبل ما نديرو l'installation de la culture ديالنا كندوزو بهاد لورغان ديالنا خصوصا ملي كتكون الارض اللي طاسي اولا كومباكت يعني قاصحه. donc le principe بالنسبه للبرانسيب ديالو هنا les dents ils s'enfoncent profondément dans la terre pour aérer le sol en soulevant mais sans retourner les horizons pédologiques. La profondeur de travail elle fluctue de 30 à 40 cm selon la zone à décompacter. donc على حسب la zone à décompacter كيكون la profondeur de travail ديالو mais غالبا تيكون بين 30 و 40 سنتيمتر يقدر يوصل لأكثر bien sûr. Le décompacteur, en fragmentant le sol tassé ou asphyxié en profondeur, permet aux racines de pénétrer à nouveau et de mieux se développer, échappant ainsi aux effets de la sécheresse de surface et restaurant l'humus et la matière organique perdue avec le labour. Donc, هنا دابا ملي كيدار هاد الديكومباكتاج donc il permet انه تيكون لا فيسوراسيون ديال لو سول وبالنسبه لهنا كيمكن لينا انه يدار ان موفي ديفلوبمون ديال لو سيستيم راسينير ديالنا. Donc l'abandon du dispositif de culture respectant les traditions ou le labour impose de travailler le sol en profondeur le temps qu'il se reconstitue. Donc هنا ضروري انه هذا لوتي كيدار خصوصا في الاراضي اللي مابقاش كيدار فيها لو لابور دونك كيكون الكومباكتاسيون ديالها دارت دونك ضروري خصنا ندوزو بهذا لوتي هذا. Le décompacteur est parfois utilisé combiné à une herse rotative pour ne faire qu'un passage au lieu de deux et ainsi économiser du carburant et diminuer l'impact du tassement par le tracteur. Donc هنا باش نليميتيو انه ندوزو بزاف ديال لي باساج يعني واحد ديكومباكتور واحد بلايرس روتاتيف او لا دوطخ زونجان كنحاولوا ما امكن انهم نكومبينيهم باش يكون ان سول باساج. علاش؟ حيت كتلقى مثلا داك لايرس روتاتيف ثقيله كتكونسومينا الكاربيرون لا ريزيستونس ديالو السول كبيره. كذلك الديكومباكتور كيدير واحد الطرافا اللي هو بروفون كذلك هو ثقيل puisque le travail est profond donc la résistance du sol كتكون كبيره et par la suite la consommation de carburant كتكون زايده. donc في هذه الحاله الا درناهم بجوج كان ايكونوميزيو لو طون وكذلك لا كونسوماسيون ديال الكاربورون وكان ايفيتيو داك المشكل ديال لو طاسمون ديال لو سول ديالنا بلو باساج ديال لو تراكتور à chaque fois. Le décompacteur demande particulièrement peu d'entretien donc c'est un ديالو كتكون شويه قليله. Si un rouleau est présent derrière le décompacteur في الحاله ملي كيكون معاه واحد الرولو
il suffit uniquement de graisser les axes. Les axes تيكونوا هازين هاد ولا شادين هاد الغولو، فقط أننا كنديرو ليهم تشحيم. بوغ ليفيرناج بالنسبة لفصل الشتاء أولا فوقاش كنحطو داك لي ماشين كنخليوهم في الهونغار أولا في واحد البلاصة اللي هي كتبروتيجيهم من الشتا. Il est conseillé de le nettoyer et de l'enduire de gasoil avant de le mettre à l'abri. في هاد الحالة كنحاولو أننا نخويو إلا كان شي غازوال تما كنخويوه منو وكنيطويه مزيان قبل ما نديروه في لابغي ديالنا أولا في الهونغار ديال هذا باش نحميوه من الشتا. Donc هنا غادي نعرفو شنو هي l'opération ديال le sous-solage. Donc le sous-solage est une technique agricole servant à redonner de la perméabilité au sol، يعني النفاذية ديال السول ديالنا. يعني ملي كتكون داك لا كروت اولا داك لو سوميل دو لابور اولا الطاسمون كيفيتي لنا انه الماء كيهبط في لا بروفوندور، دونك كيوقع لنا ستاغناسيون ديال الماء. ولا وقع لنا ستاغناسيون ديال الماء دونك هنا في هاد الحاله كيوقع لاسفيكسي ديال لي بلونط انهم كيتخنقوا بداك الماء. دونك هنا باش انه داك الماء يبينيتري لنا في لي بروفوندور في السول ديالنا خصنا نكاسيو داك لي سوميل دو لابور اولا داك السول اللي هو طاسي. دونك باش يكون عندنا اون بون بيرميابيليتي اولا النفاذيه ديال السول ديالنا. دونك هنا كيحاول انه يعطينا لا بيرميابيليتي ديال السول ديالنا اون بيرفيكسيونون لو دريناج ناتوريل. دونك داك النفاذيه اولا داك لو دريناج ناتوريل كيدار اي لا سيركيلاسيون كابيلير هوريزونتال دو لو. دونك الماء كيولي كيهبط لينا داك لي فيسيوراسيون اللي كيداروا اولا التشققات اللي كيداروا sur les sols labourés. Il sert à lutter contre les semelles de labour، يعني le lissage et le compactage du fond du labour exacerbé par un travail en conditions très humides. يعني ملي كيدير واحد الترافاي ديال السول ملي تيكون السول باقي humide داك الثقل كيحاول انه كيطاسي لنا السول ديالنا، وملي كيطاسيه هكا ولا كيبرك عليه كيقصح، وملي كيقصح كيدينا داك القشره اولا هذاك بحال قلتي بحال الديكور ديال الدار ما كيخليش انه لا الماء يهبط لا الا كان شي كرين تما ما تقدرش تطلع، ما يوقعش لينا لو لوفي. دونك الدور ديال السوسولاج هنا فين كيتجلى انه داك لا سوميل دو لابور كيهرس علينا. لو سوسولاج سو براتيك افيك ان انسترومون اغاتوار ابلي سوسولوز اولا ديكومباكتور. دونك هذا هو لوتي اللي كيتستعمل في هاد لوبيراسيون ديال السوسولاج اللي هو لا سوسولوز اولا لو ديكومباكتور. Il est très utilisé pour les betteraves sucrières، يعني في الشمندر السكري كنستعملو بزاف حيت لو ريزولتا ديالنا هو داك البيترافا اللي كتكون تحت الارض. دونك الا كانوا لي كونديسيون ديال السول مزيانين كتقدر ديفلوبا مزيان تعطينا واحد الحجم كبير. سينو الا كانوا دي كونديسيون ليميتون في السول بحال مثلا هاد لا سوميل دو لابور اولا لو سول اللي هو طاسي ما غاديش ديفلوبا لينا مزيانه ولا غاديفورما لينا، ما غاتعطيناش الشكل ديالها الطبيعي. دونك داكشي علاش كيتستعمل بزاف في لا بيتراف السكر. qui peut être pourvu d'un outil spécial des dents jalus. Donc داك السنينات كيتسموا لي دون جالو يعني صافي الشكل ديالهم. ayant deux fonctions principales، يعني جوج ديال الادوار اللي رئيسيه. c'est le fait de fondre la terre sans la retourner، دونك كيشق لينا اولا كيحفر لينا الارض بلا ما يقلبها. casser la semelle de labour avec une pointe triangulaire perpendiculaire à la lame qui fond le sol et dans la partie arrière élargie en forme d'aileron peut ameublir la hauteur de la semelle de labour et le bas de la couche antérieure labourée. دونك هنا في هذه الحاله هذه هاد السنات هادو كيحاولوا انهم يهرسوا لينا ويشقوا لينا التراب ديالنا بلا ما يقلبوها لينا، وكذلك الا كان داك السميل دو لابور في البروفوندور يحاول يهرسها لينا حتى هي. Donc la sous-soleuse est constituée de plusieurs, de 3 à 5 socs étroites visant à éclater le sol sur une profondeur de moins 50 cm. C'est un outil qui doit être employé en conditions sèches et qui demande énormément de puissance de traction. Donc هذا الشيء هو ثقيل حيت كيخدم في لا بروفوندور كتكون ريزيستونس ديالو السول كبيره. دونك هنا السو واحد التراكتور اللي هو صحيح باش يجرو وبار لا سويت غادي يكونسومي لينيرجي اولا الغازوال بزاف. ومن الاحسن هو انه كيتستعمل في لي كونديسيون سيش. بالنسبه للبروفوندور ديالو الطرافاي ديالو كيكون اون 50 سنتيمتر، يعني يقدر يكون 30 اولا 40 اولا 50 سنتيمتر. وهذوك لي دون اللي كيكونوا فيه تيكونوا اون نومبر ديال 3 اولا 4 اولا 5 بارفوا. دونك كيختلف من فابريكون لفابريكون اولا من مارك لمارك. كما كتلاحظوا معنا هنايا هذا واحد اكزامبل ديال
هاد لوتي اللي فيه 3 دون. هنا اكزومبل اخر بشكل اخر اللي كيكون فيه 4 دون. هنا كتلاحظوه اتاشي مع التراكتور هو خدام. هاد الموديل هذا كيكون عنده الرويد. كاين دوطر موديل اللي ما تيكونوش عندهم. دونك هنايا كنلاحظوا الشيما ديالو طرافاي ديالو. دونك هنا عندنا لا زون اللي هي نون طرافايي. هنايا مع لافونسمون ديالو كيعطينا لا زون اللي هي فيسيوغي بيسك تفيسيوغا. وهنا لا زون اللي هي اموبلي اللي هي من بعد الباساج ديالو. كما كتلاحظوا بانه كيلعب واحد الدور اللي هو كبير. وهنا اكزومبل غيال ديال اون بارسيل طرافايي بهذا. هنا كذلك في هذا الشيما كنلاحظوا بانه لا بروفوندور ديالو كيفاش كنعبروه ديال الطرافاي ديالو. كذلك لي كارطون بين لي دون. يعني هاد لوتي كاع راه فيه كاع 6 ديال لي دون، يعني كثار كاع من 5، ولكن الغالبيه اللي تيكونوا فيهم 3 4 اولا 5. وهاد لوتي في هاد الحاله اللي كومبيني افيك لو غولو اغريكول باش نليميتيو لو نومبر دو باساج اشاك فوا. دونك هنا كما كتلاحظوا بانه الشاغي السوك كيوصل البروفوندور دو طرافاي ديالو ل 20 سنتيمتر. دونك ما كيقدرش يوصل لينا لهذيك لا سوميل دو لابور اللي كتكون على عمق 30 سنتيمتر تيكون العرض ديالها 10 سنتيمتر. كذلك ما كتوصلش لنا لا كوش دو كومباكتاسيون اللي هي بروفوند. دونك هنا الشاغي كيدار على ديك لو طرافاي اللي هو سوبرفيسيال. اللي كتلاحظوا بانه بليزيور باساج ديال لي تراكتور اللي تيكون قل من 5 ديال الطون اولا دي شاغيت او دوطر اونجاي تيكون الوزن ديالهم كثر من 20 طن مثلا. كتلاحظوا لامباكت ديال الوزن على لا كومباكسيون. دونك لا كومباكسيون ديال لو سول كتلاحظوا بانه كل ما كان لونجان ثقيل كل ما كيوصل للبروفوندور. دونك هاد الكوش كامله كتولي يوقع عليها الطاسمون كيتبرك على داك الوزن. دونك هنا دابا كنلاحظوا لا سوسولوز فين تقدر توصل، يعني تقدر توصل 5 حتى 10 سنتيمتر اعمق من اخر كوش ديال الكومباكسيون اللي هي كتكون بروفوند. دونك هنا فين كيتجلى الدور ديالو. وكذلك لا سوميل دو لابور كتمكن انها كتهرس لينا فاسيلمون. هنا كذلك كنلاحظوا دي الشيما اللي كتبين لنا الدور ديال هاد دي كومباكتور اولا لا سوسولوز. هنا كنلاحظوها بالجنب وهنا لقدام. دونك هنا كنلاحظوا بان هي لا زون اللي هي نون طرافايي كيفاش كتكون. لا زون اللي هي فيسيوري. والبلاصه اللي داز منها داك لا دون كتكون لا زون اللي هي اموبلي. وهنا كنلاحظوا الدور ديالها بانه كيدير لنا دي فيسيوراسيون كي اميليوري لا بيرميابيليتي ديال لو سول ديالنا باش يبيرميتي لنا انه داك الدريناج ناتوريل ديال لي زو باش ما يكونش عندنا ستاغناسيون لاسفيكسي ديال لي بلونط. كذلك لي زيشونج ديال لير وديال لا شالور بين لا تيغ و لاتموسفير. كذلك بالنسبه للبلونط ديالنا كيكون ان موفي بون بليتو ديفلوبمون ديال السيستيم راسينير ديالها. كذلك لا لوفي او لا جيرميناسيون كيدار مزيان. دونك كيكون عندنا ان بون بريمون بار لا سويت. هنا كذلك تيبان الدور ديال السوسولوز ملي كدوز كيفاش كترجع لينا داك لو سول. دونك هاد لا زون هي كومباكتي نون طرافايي. دونك هنا كتبين لا سوميل دو لابور. هنا الباساج ديالو من داز كنلاحظوا الدور ديالو. من بعد كنقدروا نديرو انوتر اونجان بحال مثلا رولو اغريكول اللي كيقدر يكون باساج بوحدو اولا كومبيني مع هاد لونجان في الميم باساج باش كيحاول يدير لنا لافيناج ديال لو سول ديالنا. غنشوفوا لو ترويزيام اوتي اللي هو ديال لو طرافاي دو سول اللي هو لا هيرس. دونك لا هيرس سي ان انسترومون اغريكول كونستيتيي دان شاسي اون فورم دو غري. يعني تيكون داك الشاسي ديالنا بحال الكرياج كونستيتيي بار دو سيري دو بار، يعني تيكون جوج ديال السيري ديال البارات les uns verticales et les autres horizontales, parallèles entre elles et fixées au point de croisement. يعني في البوان دو كروزمون تما تيتفيكسيو لنا ديك المشطات ديالنا. دونك لا هيرس ولا كنسميوها بالدارجه المشطه الفلاحه. سيت اوتي اي بورفي دو دون كورت اي بروش، يعني تيكونوا بحال السنينات اللي هما قصارين وقرابين بعضياتهم، يعني سون بروش لي زون دي زوتر qui permettent de travailler la terre en surface pour préparer un lit de semences ou pour le recouvrir. Donc الدور ديالها فين كيتجلى اول حاجه كدير ان طرافاي اللي هو سوبرفيسيال يعني دو سيرفاس كتبريباري لنا لي دو سومونس اولا مهد البذر. كذلك كتغطي لنا لي سومونس ديالنا. دونك عندها هاد الادوار هادي. سون باساج ابلاني لو سول en brisant les mottes et en enlevant tout ce qui pourrait gêner la germination de la semence. دونك داكشي اللي كيبقى لنا بحال الراطو، يعني كاين داك الراطو اللي هو كيدار باليد، يعني داك الدور ديال الراطو هو اللي كيلعبو دابا لا هيرس. دونك كيحاول انه الا كانت شي حاجه
كتجيني لنا جيرميناسيون ديال لي سومونس ديالنا كيحيد علينا، كذلك كيبريزي داك لي مونط وكيافينيهم، كذلك كيابلاني لو سول ديالنا ولا كيحاول يقاد لو نيفو ديالو. دونك هنا كتلاحظوا هاد الموديل ديال بليزيور موديل ديال هاد لايرس ادون او لا ديكومباكتور. دونك هنا لو رول ديالو بيرمي دو ديكومباكتي لي غروس موت et d'affiner le sol pour préparer les semences tout simplement. هذا هو التعريف ديالو الدور ديالو. دونك هنا كنلاحظوا بليزيور موديل اللي فيهم هاد السنات كما كتشوفوا هاد الشكل هذا. كاين كذلك شكل اخر اللي هي كنسميوها لاير سبيني كي سوفون اسوسي افيك دوطخ زوتي كما كتلاحظوا في هاد الصوره هنايا. دونك هنايا كاين بليزيور زوتي اللي معاها بحال مثلا الرولو اغريكول اللي هو ابنو تيكونوا فيها البنوات اللي هما اونبيلي وحده حدا وحده. هنا كاين هاد الموديل عاوتاني ديال لا غولو اغريكول تيكون معاها. كاين هاد الموديل اخر عاوتاني هنا كتلقاو هاد لاير سابيني مع الرولو، كتلقاو هنا عاوتاني كذلك مع الرولو مع الفيبروكولتور او الكولتيفاتور هنايا. دونك كتلقاو بليزيور كومبينيزون اللي ممكن نديروهم. دونك هنا لايرس اللي هي ابيني كتكون على شكل بحال المشطه. كاين هاد الموديل الاخر عاوتاني ديال لايرس اللي كتسمى لايرس اتري تكون بحال المخالب. هذا هما هادو دابا داك لي زورغان اللي هما كيتسموا اللي كتسمى لا مونش دو لايرس اللي كيكونوا راكبين هنايا. دونك هنا كتلقاو هاد لي موديل ديالو عاوتاني. دونك كاين لايرس اتري، كاين اللي شفنا قبيله لايرس بيني، وكاينه لايرس ادون. دونك 3 موديل اللي كتلاحظوا هنايا. دونك غادي نهضروا دابا على لي زاتو لي كونطرانت ديال لايرس اتري. دونك بين لي زاتو ديالو il désherbe toute la surface, il est utilisable sur toutes les cultures, il assure une large spectre d'efficacité sur les plantules, il assure un débit de chantier élevé qui est de 4 à 7 hectares par heure en fonction de la largeur. Le coût de la passage est faible, mais il est peu puissant, il nécessite une faible puissance de traction. Il est utilisable ou là, il permet une utilisation possible sur le rang de pré, en pré et post-levée. يعني ماشي مشكل، يعني قبل ما يقع على لوفي او لا من بعد لوفي ممكن نستعملوا هاد لونجام بلا ما ياثر على الكولتور ديالنا. بين لي كونطرانت ديالتو كتجلى في ليفيكاسيتي اللي هي فاريابل كي جامي توتال. لو ريغلاج ديالو لي بارفوا ديليكا. L'efficacité diallo il est très dépendante des conditions du sol et du climat. Il est inefficace sur les adventices développées, plus que 3 feuilles. L'adventice diallo plus que 3 feuilles, il est inefficace. Sur les vivaces et les graminées, bien sûr. Il est très sensible aux débris végétaux et au bourrage. Donc, bien les contraintes diallo. Donc, le premier passage du RC3, il se fait avant la germination de la culture. Donc, قبل ما تجمع الكولتور ديالنا كنديرو ديما ان بروميي باساج ديال لايرس. عاد بالا سويت اون بوست لوفي كنقدروا نديرو عاوتاني دوطر باساج. لايرس اي تري افيكاس او ستاد بلانتول دي زادفونتيس. يعني ملي كيكون لي زادفونتيس اون ستاد بلانتول يعني يلاه كيطلعوا كنديرو لوبيراسيون ديال لايرساج على ديال لايرس اي تري. دونك هنا كتكون ليفيكاسيتي تري زيلفي ديال هاد لانترفونسيون اللي كنقدروا نستعملوا في هاد الحالين اون بليس ديال لو ترافاي دو سول نستعملوها كوم اوتي دو ديزيرباج ميكانيك. دونك هنا عندنا واحد الموديل اخر اللي هو لايرس اتري اللي هي اسيمتر كي غوبليابل ا 4 نيفو. دونك هنا دابا الي اون مود غوبلي يعني فيها 3 نيفو ولا تسلقات كتولي فيها 6 متر. دونك هذاك هو لا لارجور دو ترافاي. دونك هنا كتلاحظوا على بريزونطاسيون دو لايرس اتري هنا اون مود غوبلي وهنا اون مود ديبلي. دونك كتشد لينا واحد لارجور دو ترافاي كي دو 6 متر. بالنسبه لي ريغلاج ديالو كاينين 3. دونك بروميير ريغلاج هو دو لا هوتور كما كتلاحظوا هنا كنلعبوا على لا هوتور باش كنحدوا شنو سميتو لا بروفوندور ديال لو ترافاي. كذلك الريغلاج دو لاغريسيفيتي ديال لي دون. دونك كنلعبوا على لانكلينيزون ديال لي دون دونك على حساب لونغل داتاك. دونك هذيك كتسمى لاغريسيفيتي ديال لي دون. ترويزيام بارامتر اللي كنلعبوا عليه هو لا فيتيس دافونسمون اللي هو كيتحدد في التراكتور يعني واش كتافونسي بواحد الوتيره اللي هي بطيئه ولا سريعه. دونك هذه حتى هي كتاثر. دونك هادو هما لي 3 بارامتر دو ريغلاج اللي كيداروا بالنسبه لايرس اتري وبرينسيبالمون بالنسبه لا بليبار ديال لي زوتي ديال لو ترافاي ديال. انا كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. حاولت نبسط لكم المفاهيم ونعرفكم بهاد لي زوتي هادو
واللي عنده شي تساؤل يطرحوا لينا في الكومونتير، وخلاص ديروا جيم بيان سور الا عجبكم المحتوى، وشاركوا في النشر ديالو عن طريق البارطاج مع الاصدقاء ديالكم. اللي باقي مازال ما تابوناش معنا يتابوني بيان سور، واللي مانتيريسي بالفيديوهات ديالنا يفعل زر الجرس باش ديما يوصلوا دي نوتيفيكاسيون على لي نوفو فيديو اللي اولا لي نوفيل فيديو اللي كنحطوهم في لاشين ديالنا. وتبارك الله عليكم، المره الجايه ان شاء الله تعالى. السلام عليكم.